المغرب يستخرج الغاز الطبيعي المسال قبل متمم 2025 عبر شركة هولدينغ المدى بالشراكة مع رئيس الحكومة عزيز أخنوش، ومن المنتظر أن ينتج ما يعادل حاجيات المملكة المغربية 4 مرات ونصف. مع العلم ستكون سنة 2025 أيضا بداية التنزيل الفعلي لمشروع خط الغاز الأفريقي الأطلسي ليصبح المغرب مركزا طاقيا إقليميا. مرحبا أعزائي المشاهدين من المحيط إلى الخليج في برنامجكم عرب شو. أعلنت شركة ساوند إنرجي التي استحوذ هولدينغ المدى على فرعها المغربي قبل أشهر في إنتاج الغاز الطبيعي المسال أول مرة في تاريخ المغرب ابتداء من الشهور الثلاثة الأخيرة من سنة 2025، مع تحديد الكميات الأولى التي سيتم إنتاجها تجاريا ب10 ملايين قدم مكعب يوميا، أي حوالي 3 ملايين متر مكعب، على أن ترتفع هذه الكمية مستقبلا 4 أضعاف. في هذا السياق شرع السنغال في تمهيد الطريق للاستقبال الفعلي لخط الغاز الأفريقي الأطلسي الذي تأكد قبل أيام من خلال إعلان الوكالة السنغالية لتشجيع الاستثمارات والأشغال الكبرى AP وشبكة الغاز السنغالية RGSCA التوقيع على اتفاقية لإطلاق الأشغال تتضمن المشروع في إنشاء خط للغاز وإعادة توطين السكان المعنيين بعمليات نزع الملكية بعد تدفق الاستثمارات الصينية لتنفيذ هذا المشروع. وبناء عليه، أين وصلت أشغال إنتاج الغاز الطبيعي في المغرب؟ ومتى يدخل مشروع أنبوب الغاز نيجيريا المغرب حيز العمل؟ وهل سينعكس هذا بالإيجاب على المواطن المغربي بعد دخول هذه المشاريع حيز الإنتاج؟ كل هذا وأكثر سوف أشرحه لكم بعد هذا الفاصل. أنا حمد القروي، برنامجكم عرب شو. أود أن ألفت انتباهكم أعزائي المشاهدين إلى الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس لتصلكم حلقاتنا أولا بأول. ونعود لموضوع حلقتنا، حيث أعلنت شركة ساوند إنرجي التي استحوذ هولدينغ المدى على فرعها المغربي قبل أشهر عن الشروع في إنتاج الغاز الطبيعي المسال لأول مرة في تاريخ المغرب. وهذا الإعلان لا يمكن اعتباره مجرد توقع، فالأمر الآن لم يعد يتعلق بشركة بريطانية فقط، بل بمؤسسة تابعة للذراع الاقتصادي للعائلة الملكية التي باتت تمتلك مفاتيح استثمارات كبيرة لها تأثير مباشر على الفاتورة الطاقية للمغرب. كما أن رئيس الحكومة عزيز أخنوش بوصفه رجل أعمال له يد في الموضوع، أيضا المعطى الذي يضع تصريحات مسؤوليها عمليا في خانة التزامات الدولة. كما أن المعطيات الجديدة التي كشف عنها جراهام ليون الرئيس التنفيذي لشركة ساوند إنرجي البريطانية خلال لقاء مع قناة الشرق، مبرزا أن الأمر يتعلق ببداية الإنتاج في حقل تندرارة المثير للجدل، حيث ستنطلق تجارب الإنتاج في صيف 2025 أي في هذه السنة، قبل المرور إلى الإنتاج التجاري في الربع الأخير من نفس السنة بقدرة يومية تعادل 3 ملايين متر مكعب يوميا، سترتفع بعد ذلك إلى 12 مليونا. رئيس ساوند إنرجي أكد أيضا أن الشركة باقية في المغرب موردا، نحن نعمل ونكتشف الغاز ونحوله إلى مال من خلال بيعه. وتابع: لم يحن وقت الرحيل بعد، نحن باقون في المغرب ومستمرون لوقت طويل. صحيح أن شركة مناجم التابعة لهولدينغ المدى وسعت حصتها في المشروع، لكننا لم نخرج منه. إنه إذن ليس تخارجا بل تقليصا لحصتنا لتوفير التمويل الكافي للمشروع التالي. كلام ليون بقدر ما يكشف أن البريطانيين لا يزالوا يضعون ثقتهم في الاكتشافات المرصودة من الغاز الطبيعي في المغرب، فإنه أيضا يؤكد أن شركة المدى
من خلال الاستحواذ على أكثر من نصف مشروع شركة ساوند إنرجي البريطانية في المغرب المسماة ساوند إنرجي موروكو إيست ليميتد. تحرك نحو هذا القطاع الحيوي قبل نحو سنة ونصف من اللحظة الحاسمة. فالأرقام التي كشف عنها المسؤول البريطاني تعني أن الحقل سينتج انطلاقا من خريف 2025 حوالي 1.1 مليار متر مكعب من الغاز الطبيعي المسال سنويا، وهو ما يمثل 11 مرة الإنتاج الحالي للمملكة، والذي لا يتعدى 100 مليون متر مكعب سنويا وفق أرقام وزيرة الانتقال الطاقي والتنمية المستدامة ليلى بن علي، بينما تعادل احتياجات المملكة السنوية مليار متر مكعب، أي أن هذا الحقل لوحده قادر على سد احتياجات المملكة سنويا وبفائض محترم. وما يجعل معطيات الرئيس التنفيذي لساوند إنرجي مثيرة للاهتمام أكثر هو حديثه عن أن هذا الرقم سيرتفع مستقبلا إلى 40 مليون قدم مكعب يوميا، أي أن هذا الحقل لوحده قادر على سد احتياجات المملكة السنوية وبفائض محترم. وما يجعل معطيات الرئيس التنفيذي لساوند إنرجي مثيرة للاهتمام أكثر هو حديثه عن أن هذا الرقم سيرتفع مستقبلا إلى 40 مليون قدم يوميا، وهو ما يعادل 12 مليون مكعب يوميا و4.4 ملايين متر مكعب سنويا كرقم تقريبي، أي أكثر من حاجية المملكة ب4.5 مرات تقريبا، ما يتيح الشروع أيضا في عمليات التصدير إلى الخارج. هذه الأرقام تبدو مهمة، لكنها تتطلب استحضار تجارب سابقة. فأمينة بن خضر المديرة العامة للمكتب الوطني للهيدروكربورات والمناجم، المؤسسة العمومية الشريك في مشروع حقل تندرارة بنسبة 25%، كانت قد توقعت أن ينطلق إنتاج المغرب من الغاز الطبيعي سنة 2024، وذلك في تصريحات للشركة الوطنية للإذاعة والتلفزة تعود ليناير من سنة 2022. ومع ذلك فإن بعض العوامل تشي بأن التوقع هذه المرة أكثر واقعية، أبرزها ما جاء على لسان ليون الذي كشف أن شركة إفريقيا غاز المملوكة لرئيس الحكومة عزيز أخنوش ستكون طرفا في عمليات الإنتاج، موردا أن الأمر يتعلق بالغاز المسال، وبالتالي فإن الشاحنات ستأتي كل ساعة من الشركة التابعة لهولدينغ أكوا لنقله. وأخنوش ليس شخصا غريبا عن ساوند إنرجي ومشروع تندرارة، فهو كان قد اقتنى أصولا من الشركة البريطانية بقيمة 2.8 مليون دولار سنة 2021 في صفقة أثارت شبهات حول تورطه المحتمل في تضارب مصالح. وللأمانة أخنوش ليس الوحيد الذي سيكون جزءا من مستقبل الغاز الطبيعي المغربي، إذ وفق الرئيس التنفيذي لساوند إنرجي فإن عمليات تطوير حقل غاز تندرارة أكبر حقل بري في المغرب والأضخم من حيث الإنتاج تشمل خطا للأنابيب، لكن الأمر يحتاج لموافقة مناجم المغربية التي قال إنها قريبة، وهو السبب الرئيسي وراء إدخالها كشريك استراتيجي، مبرزا أن القيمة المتوقعة لهذا الاستثمار تتراوح ما بين 300 إلى 400 مليون دولار سيتقاسمها الطرفان. وفي يونيو من سنة 2024 أصبحت مجموعة مناجم المغربية التي يملك الهولدينغ الملكي مدى أكثر من 81% من أسهمها فاعلا رئيسيا في مجال التنقيب عن الغاز الطبيعي بالمملكة عبر صفقة بقيمة 45.2 مليون دولار أمريكي استحوذت من خلالها على فرع شركة ساوند إنرجي البريطانية في المغرب، أي ساوند إنرجي موروكو إيست ليميتد. وأعلنت مناجم المدرجة في بورصة الدار البيضاء عن هذه الصفقة حينها، مبرزة أن مستقبل الطاقة في المغرب وأفريقيا بشكل عام يتطلب استثمارات هيكلية كبيرة في مصادر الطاقة المنخفضة الكربون وعلى رأسها الأصول الغازية. وتابعت أنها أنشأت قطبا للغاز الطبيعي من أجل المساهمة في مواجهة هذا التحدي الوطني، وإثر عملية مفتوحة أمام مستثمرين دوليين أصبحت مناجم
بناء على صفقة الاستحواذ صاحبة 55% من رخصة استغلال حق التندرارة و47.5% من رخصة تطوير حق التندرارة الكبير، بالإضافة إلى 47.5% أخرى من رخصة استكشاف حق الأنوال، ما جعلها اللاعب الأهم في أكبر الحقول الغازية الطبيعية في المملكة المغربية. وتنص الصفقة على أن تظل 20% من حقول إنتاج الغاز في تندرارة في يد الشركة البريطانية، بالإضافة إلى 27.5% من حقول العمل في الاستكشاف والإنتاج في حقل تندرارة الكبير وكذلك أنوال، في حين ستكون الحكومة المغربية طرفاً رئيسياً في المشروع من خلال امتلاكها 25% منه عبر المكتب الوطني للهيدروكربورات والمعادن. وهذا التحول الداخلي المغربي صاحبه تحول خارجي مهم، حيث تم مؤخراً إعلان انضمام السنغال والصين إلى المغرب ونيجيريا في مشروع خط الغاز الأفريقي الأطلسي. فهل تكون سنة 2025 بداية التنزيل الفعلي لهذا المشروع الأضخم على مستوى القارة؟ ركزوا معي جيدا فيما سأقوله، فهو مهم ولا يزال غير متداول بشكل كبير في الصحافة العالمية وحتى المغربية، حيث كان مثيرا للانتباه أن الملك محمد السادس والرئيس الموريتاني محمد ولد الشيخ الغزواني حين اجتماعهم في القصر الملكي بالدار البيضاء أكد على حرصهما على تطوير مشاريع استراتيجية للربط بين البلدين الجارين، وكذلك تنسيق مساهمتهما في إطار المبادرات الملكية بأفريقيا، خاصة أنبوب الغاز الأفريقي الأطلسي ومبادرة تسهيل ولوج دول الساحل إلى المحيط الأطلسي والربط الكهربائي بين موريتانيا والمغرب. هذه العبارة كما نشرها بلاغ للديوان الملكي المغربي أعلنت بشكل رسمي أن موريتانيا أصبحت منخرطة في هذا المشروع الذي سيمر إجمالا من 16 بلدا أفريقيا في منطقة غرب أفريقيا، ليضمن لها أمنها الطاقي قبل أن يمضي نحو أوروبا انطلاقا من إسبانيا، الأمر الذي يبدو أن سنة 2025 ستشهد الشروع في إنجازه على أرض الواقع بانخراط العديد من الدول في إجراءات عملية تصب في ذلك المسار، مثل دولة السنغال الذي تربطه بالمغرب علاقات سياسية واقتصادية قوية، حيث شرع مؤخرا هذا البلد في تمهيد الطريق للاستقبال الفعلي لخط الغاز الأفريقي الأطلسي، الأمر الذي تأكد قبل أيام من خلال إعلان الوكالة السنغالية لتشجيع الاستثمارات والأشغال الكبرى إيبيكس وشبكة الغاز السنغالية RGSCA التوقيع على اتفاقية لإطلاق الأشغال تتضمن الشروع في إنشاء خط للغاز وإعادة توطين السكان المعنيين بعملية نزع الملكية. وفق موقع سينيغو المحلي، فإن الطرفين حددا في يوم 27 يناير 2025 موعدا لتوقيع الاتفاقية، ما يشير إلى بداية شراكة استراتيجية بين هاتين المؤسستين، مضيفا استنادا إلى بيان رسمي أن هذا التعاون يهدف إلى تسهيل إنشاء البنية التحتية اللازمة لشبكة الأنابيب الغازية الجديدة في السنغال بطريقة آمنة، ويشمل إدارة خطط العمل الخاصة بإعادة التوطين والأمور الاجتماعية المرتبطة بالمشروع قبل بدء إشغال الإنشاء. وستصبح السنغال أول بلد من بين البلدان المعنية بالمشروع الذي كان يعرف سابقا بخط الغاز نيجيريا المغرب التي تنخرط في الأشغال، بعدما كان وزير النفط والطاقة السنغالي أنطوان فيليكس عبد الله ديموي قد انتقل إلى الرباط قبل عام لمناقشته إلى جانب مشاريع طاقية أخرى مع وزيرة الانتقال الطاقي والتنمية المستدامة المغربية ليلى بن علي. وأبرزت دكار اهتماما واضحا بالمشروع، حيث أتى وزير الطاقة إلى المغرب رفقة علي رأس وفد كبير ضم المدير العام للوكالة السنغالية للكهرباء القروية والمدير العام للشركة الوطنية للكهرباء والمدير العام للشركة القابضة للبترول في السنغال والمدير العام لشركة شبكة الغاز السنغالية، الطرف في الاتفاقية التي سيتم توقيعها إلى جانب
مدير الاستراتيجية والتقنين بوزارة النفط والطاقة. وقبل السنغال أعلنت الصين دخولها على خط هذا المشروع من خلال إبداء استعدادها لتزويده بشحنات فولاذية عبر جينينغ بريتش ستيل الفرع البريطاني لمجموعة جينغي جروب، الأمر الذي أكدته تصريحات نائب مدير قسم التسويق الدولي في الشركة الأم تشانغ يوان عارضا خبرة المؤسسة الصينية في إنجاز المشاريع العملاقة وتزويدها بالصلب. وفق ما نقلته وكالة الأنباء الأفريقية آنا عن مجموعة جينغي العملاقة بداية شهر يناير الجاري، فإن هذه الأخيرة التزمت بالمشاركة في مشروع خط أنابيب الغاز الطبيعي نيجيريا المغرب من خلال المشاركة في إنجاز البنيات التحتية الممتدة على مسافة 5660 كيلومتر لربط غرب إفريقيا بأوروبا عبر المغرب، مبرزة أن المجموعة ستقوم بتزويد المشروع بفولاذ عالي الجودة. هذا الإعلان جاء بعد 4 أشهر فقط على رحلة رئيس الحكومة عزيز أخنوش إلى بكين المشاركة في أشغال قمة منتدى التعاون الصيني الأفريقي، حين دعا الصين بشكل رسمي خلال كلمته إلى أن تكون طرفا في تنزيل مشروع خط الغاز الجديد. وأورد أخنوش حينها أن المملكة المغربية تبقى مستعدة للمساهمة في إعطاء مضمون ملموس لمنتدى التعاون الصيني الأفريقي عبر تطوير آلياته وبرامجه ومبادراته في مختلف القطاعات، وفي إطار مزيد من الانفتاح على التجربة الصينية الرائدة، خاصة وأن أهداف هذا المنتدى تتقاطع مع مجموعة من المبادرات التي أطلقها الملك محمد السادس التي تعكس التزام المغرب بالسلام والاستقرار والتكامل الإقليمي والتنمية المستدامة في أفريقيا. وتطرق رئيس الحكومة تحديدا إلى المبادرة الدولية لتيسير وصول بلدان الساحل إلى المحيط الأطلسي التي تهدف إلى توفير وصول مباشر ومفيد أكثر إلى المحيط لبلدان الساحل، مما سيسهل التجارة والتبادلات الاقتصادية. ثم مشروع خط أنابيب الغاز نيجيريا المغرب الذي يهدف لإنشاء ممر طاقة استراتيجي يعزز التعاون في مجال الطاقة وينشط النمو الاقتصادي في المنطقة وفق تعبيره. والمغرب من جهته أعلن أن سنة 2025 ستكون سنة البدء في تنزيل مشروع خط الغاز الطبيعي المغربي الأوروبي من خلال المكتب الوطني للهيدروكربورات والمعادن الذي كشف في نوفمبر الماضي من حصيلته المضمنة في المشروع قانون المالية عن إطلاق المناقصات الأولى لإنجاز المشروع الذي تقارب تكلفته الإجمالية 26 مليار دولار. ووفق الوثيقة نفسها فالمكتب يخطط لإطلاق الشركة الخاصة بالمشروع تحت اسم CVP، والتي ستتولى أعمال البناء والتشغيل والصيانة إلى جانب توقيع الاتفاقيات الخاصة بنقل الغاز في مرحلته الأولى مع نيجيريا والسنغال وموريتانيا، وإنشاء السلطة العليا للمشروع والشروع في عملية المصادقة على الاتفاقية الحكومية الدولية EGA واستكمال دراسات المسح الميداني والتقييم البيئي والاجتماعي واستكمال الهيكلة المالية للمشروع بالتعاون مع الشركاء إلى جانب إطلاق طلبات العروض لتشييد المرحلة الأولى من خط الأنبوب. وهذه الشركة المنتظر تأسيسها خلال العام الجاري سيكون فريقها مسؤولا عن تشغيل وصيانة خط أنبوب الغاز المغاربي الأوروبي ما بين إسبانيا والمغرب، إلى جانب الإشراف على الدراسات المتعلقة بإنجاز مشروع أنبوب الغاز الأفريقي الأطلسي ما بين نيجيريا والمغرب، وذلك في سياق الاستراتيجية الوطنية للغاز الطبيعي. وبالتزامن مع ذلك أعلنت شركة النفط الوطنية النيجيرية في نوفمبر الماضي أيضا أنها تجد نفسها في وضع ممتاز لتنزيل مشروع خط أنابيب الغاز الطبيعي الأفريقي الأطلسي، واصفة إياه بأنه الأكبر في القارة السمراء، وفق ما جاء في تقرير لمالام ميلي كياري الرئيس التنفيذي للمجموعة الحكومية النيجيرية المعروفة اختصارا باسم NPCL.
بالتالي هذا التقرير الذي جرى عرضه خلال اجتماع المجلس الوزاري للدول الأعضاء في المجموعة الاقتصادية لدول غرب إفريقيا إلى جانب المغرب أظهر أن الإعداد لمشروع وصل إلى مرحلة اكتساب الأراضي وإعادة التوطين، علما أن المشروع خصصت له ميزانية بقيمة 25 مليار دولار، مبرزة أنه أحرز تقدما كبيرا مع استكمال المرحلة الثانية من التصميم الهندسي. بالتالي كل هذا بإذن الله ستكون له تداعيات إيجابية على السوق المغربي وعلى انخفاض الأسعار بشكل نسبي، خاصة وأن المغرب سيصبح منتجا أساسيا ولن يقتصر فقط دوره على استيراد هذه الموارد الطاقية من الخارج، بل سيصبح مصدر لها، وبالتالي سوف يحتفظ بالعملة الصعبة في خزائنه، وهذا سيعود بالنفع على المشاريع العملاقة الأخرى التي يتم إنجازها الآن في المغرب، وبإذن الله المستقبل سيكون أفضل من الآن. أرجو أن أكون قد وفقت في نقل المعلومة. إذا أعجبتكم هذه الحلقة فاشتركوا الآن في القناة وفعلوا زر الجرس حتى تأتيكم حلقاتنا أولا بأول. كان معكم حمدي القروي، برنامجكم عرب شو. أراكم في الحلقة القادمة إن شاء الله.